البنات ارواحوا ديروا معايا هذا الكاطو، يجي بزاف هايل، مقادير مختلفة وطريقه تاعو ساهله، يجي خفيف يجي بنين، هايل هذا الكاطو صراحة. والشكل تاعو كيما راكم تشوفوا يجي بزاف راقي، والمقادير بسيطة. شوفوا لهنايا في المقادير واش عندي. عندي هنايا 125 غرام تاع المارغرين تكون طرية بحرارة الغرفة. عندي كمية تاع كما قلت لكم 125، كمية تاع la vanille، عندي 3 مغارف تاع سكر، عندي حبيبات تاع الارز المنفوخ ذوق الشوكولا، عندي مغرف واحدة تاع الفارينه، حبه بيض كاملة. ولهنايا وشوفوا واش عندي. عندي كاطو مرحي، بسكوي مرحي بذوق القرفه، هنايا رحيته في الروبو. تقريبا لهنايا عندي زوج كيسان، وعندي شوية تاع الخميره، تقريبا تقدروا تقولوا مغرف هكاك صغيرة تاع القهوة. لهنا قلت لكم لهنايا ندي 125 غرام تاع المارغرين. تحبوا تضاعفوا المقادير ضاعفوا المقادير. انا صراحة دائما نخدم بفلوريال، نبدا نخدم قبل المارغرين مع السكر حتى نتحصل على قوام كريمي. نضيف الحبة تاع البيض، نجيب المغرف تاع الفارينه، ونبدا نلم الخليط بالبسكوي المرحي. نضيف بالعقل ونشوف حتى نتحصل على القوام اللي راني نحوس عليه. شوفوا ديروا بالعقل حتى تبدا العجينة تبدا تلم معاكم. نضيف شوية تاع الخميره كما قلت لكم، هنايا مغرف ولا مغرف كبيرة تاع مغرف تاع القهوة مملوءة مليح باش الكاطو تاعنا يجي خفيف. شوفوا لهنايا تقريبا بدا يتلم معايا. ونضيف الحبيبات هذو في الاخير باش ما يتكسروش، باش ما يبقاو على حالهم، ونلم بهذه الطريقة فقط. هذا مكان. شوفوا لهنايا انا نحوس نتحصل على هذه العجينة تكون تلصق، ما تكونش شايده روحها بزاف، لخاطر راح نطيبها في المول تاع السيليكون. شوفوا القوام اللي تحصلوا عليه. انا جبت هذا المول بصراحة يجي الشكل تاعو بزاف هايل هذا المول، ونبدا نعمر في الحبات تاوعي. هنايا ما تضغطوش باش الكاطو تاعكم يجي خفيف، وما تعمروش حتى للفوق. الحبات يجوا كيما نقولوا يجوا القوام تاعهم يجي مليح. شوفوا بهذا الشكل، ما تضغطوش كيما نقول لكم هنا، ما تضغطوش بالمغرف، حطوه هكذاك والحبه راح تسقم روحها داخل الفور كي تطيب وتتنفخ. شوفوا لهنايا انا بعد اللي طيبتهم وكلش زدت عاود طليتهم بالشوكولا، عاود درت الشوكولا في المول تاع السيليكون. ما وريتلكمش، على بالي بلي شغل كامل تعرفوا ديروا هذه المرحلة هذه. والتزيين يبقى اختياري، انا درت لها حبيبات برك في الوسط. صراحة جا الشكل بزاف بزاف هايل، والذوق ما نحكي لكمش يا البنات، يجي بزاف بنين هذا الكاطو. جربوا الوصفة. انا نسيت هنايا ما فتحت لكمش حبه، صراحة نسيت. بقاو على خير، نشوفكم في فيديوهات اخرى ان شاء الله.